السلام عليكم ورحمة الله تلاميذ وتلميذات السنة الثالثة إعدادي مرحبا بكم. L'exercice d'aujourd'hui concerne les fonctions linéaires. إذا دابا حنايا على استعداد للامتحان الجهوي في آخر السنة. إذا نحاولوا تضبطوا هاد الدرس مزيان لي فونكسيون لينيير لأنه كيتحط في الامتحان الموحد وكيتحط عليه تقريبا من 3 نقط حتى ل 4 نقط. إذا نبداو على بركة الله. On considère la fonction linéaire f telle que f de 3 est égal à moins 6. Question, vérifie que f de x est égal à moins 2x. Donc, le nombre 2, donc moins 2, ouais, le coefficient de la fonction f. D'accord? Bien. Question B, calculer f de 5. F de 5, il est né, calculer l'image de 5. L'image de 5, ou la kangoulou, calculer f de 5. Question C, déterminer le nombre dans image et 2 par la fonction f. L'antécédent, il est né, الصورة العكسية. Question 2. Tracer la représentation graphique de la fonction f dans un repère orthonormé OIG. Et dans question l'oul, vérifie que f de x est égal à moins 2x. Donc, كيفاش غادي نلقى moins 2 انطلاقا من هاد les données اللي عاطيني. دونك عندنا f de 3 égal à moins 6. غادي نستعملوها باش نلقاو moins 2. اول حاجه خصني نعرف كيفاش كتكتب la fonction linéaire. On sait que la fonction linéaire s'écrit sous la forme de f de x est égal à ax. هذا خصنا نعرفوها باش نعقلوا عليها. On sait que la fonction linéaire s'écrit sous la forme de f de x égale à ax. Donc, أنا بغيت a شحال كتساوي؟ بغيت نشوف a شحال كتساوي en fonction de f de x. Alors, ou bien en fonction de x. Alors a égale. Donc a شنو كتساوي؟ كتساوي f de x divisé par x. صافي؟ بحال اللي كنقسم les deux membres par x. Donc أنا بغيت a شحال كتساوي غادي نقسم les deux membres par x. حتى أنا غادي نقسم على x. صافي دونك هنا غادي نسامبليفي اكس مع اكس مشات غتبقى ليا ها هي ا شنو غتبقى ليا اف دو اكس ديفيزي بار اكس غادي نكتبها اف دو اكس ايكال اف دو اكس ديفيزي بار اكس دابا عندنا هنا اكس باش غادي نغومبلاسي اكس دونك اكس راه فالور راه هو لو بوين دابسيس دونك فين هو اكس هنايا واش 3 ولا موان 6 نورمالمون كيفاش كنقول اف دو اكس ما كنقولش اف دو ايغريك كنقول اف دو اكس دونك اف دو اكس هو 3 دونك واش غادي نغومبلاسي اكس هنا 3, le nombre 3. Alors, on a 3. Donc, alors A égale f de 3 divisé par 3. Ou f de 3, شحال كتساوي؟ ها هي كتساوي moins 6. Donc, f de 3 كاملة كتساوي moins 6. Donc, غادي نجي نغومبلاسي f de 3 غادي نغومبلاسيها ب moins 6. و 3 غادي نخليها كما هي 3. إذا moins 6 divisé par 3 كتساوي ليا moins 2. Donc, la valeur de A est moins 2. D'accord? Sauf غادي نجي لهنايا l'expression de la fonction linéaire غادي نغومبلاسي a بلا valeur ديالها صافي بالتالي دو f de x égale بلاص a غادي نكتب moins 2x. Donc هذا هو la réponse ديال question 1a. Deuxième question 1-2. Donc هذا السؤال سهل. L'image ديال 5 دونك فوق ما نلقى x نغومبلاسيها ب 5 دونك f de 5 دونك شكون هو 5 هو x هي لا فالور دو x هي 5 دونك غادي نرجع لl'expression de la fonction linéaire وغادي نغومبلاسي x بسا فالور ديالها اللي هي 5. alors donc f de 5 égale moins 2 multiplié par x اللي قلنا هو 5. alors f de 5 égale à moins 2 multiplié par 5 اللي هي moins 10. وإلا بغيت نكتب l'image de 5 l'image de 5 par f et moins 10. Deuxième d'abord, question C. Déterminer le nombre dans l'image et 2 par la fonction f. Donc, بحال هاد ديال لي كيسيون كيتحطوا دائما في الامتحانات الجهويه. دونك شنو هو المطلوب مني من هاد الكيسيون؟ مطلوب مني نلقى لا فالور دو اكس شحال كتساوي صافي دونك هاد دو هو لو نومبر دوردوني دونك هاد دو فين غادي يكون ريبريزونتي سور لاكس دي زوردوني انا خصني نلقى ليماج ريسيبروك يعني لانتيسيدون يعني الصوره العكسيه ديال دو دونك انا كنقلب على لو بوين دابسيس شكون هو لو بوين دابسيس هو لا فالور دو اكس هو اكس كنقلب على لا فالور دو اكس دونك ضروري خصني نستعن بالاكسبرسيون دو لا فونكسيون اللي هي دي اف دو اكس ديال موان 2 اكس دونك غادي نقلب على اكس شحال كتساوي alors on a f de x égale moins 2x. Donc, le nombre 2,
راه هو لا فالور ديال اف دو اكس كامله. دونك شكون هي اف دو اكس؟ اف دو اكس راه ريبريزونتي سور لاكس دي زوردوني، دونك 2 راه هي اف دو اكس. دونك باش غادي نغومبلاسي اف دو اكس هنايا بهاد لو نومبر اللي كيعطيوني، دونك اف دو اكس كامله غادي نحيدها وغادي ندير بلاصتها 2، ها هي 2 ايكال موان 2 اكس. دونك دابا هادي ايكواسيون دو بروميي دوغري ساهله، خصني نلقى لا فالور دو اكس. باش نلقى لا فالور دو اكس غادي نقسم لي دو مومبر باغ موان 2. انا بغيت غير اكس، دونك خصني نحيد موان 2، خصني نحيدها. باش نحيدها غادي نقسم عليها، غادي نقسم هنايا على موان 2 وحتى هنايا غادي نقسم على موان 2. غادي نسامبليفي موان 2 مع موان 2 غتبقى ليا اكس. دونك اكس ايكال 2 ديفيزي بار موان 2 اللي هي موان 1. داكوغ. وفي النهايه غادي نكتب لا فراز، غادي نكتب دونك لو نومبر dont l'image est de par la fonction f et moins 1. Et moins 1, d'accord? Bien. Question 2. Tracer la représentation graphique de f dans un repère orthonormé en IG. Donc, il faut mettre orthonormé en IG. Nous le repère. Dans l'unité en I, كتساوي l'unité en J. D'accord? غادي نكتب هنايا l'unité en I خصها تكون كتساوي l'unité en J. Donc هاد المسافة إلا خديتو 1 سنتيمتر في l'unité sur l'axe d'abscisse، حتى هنا غادي تاخدو 1 سنتيمتر sur l'axe des ordonnées. Donc l'unité اللي خديتو هنا هي خصها تكون عندنا في l'axe des ordonnées. D'accord? هذا هو المعنى ديال orthonormé. مزيان. دابا أنا كنعرف أول حاجة بأن la fonction linéaire c'est une droite passant par O. ديما la fonction linéaire passant par O كتدوز من المركز ديال المعلم. مزيان. ولكن دابا باش نرسم دروات خصني 2 بوان. انا عندي او، انا كنعرف بان كندوز من النقطه او. بقات لي نقطه اخرى اللي خصني نصايبها. كنرجع للكيسيون 2. شنو قالوا لي في كيسيون 2؟ قالوا لي déterminer le nombre dont l'image est 2 par la fonction f. دونك هادي شحال لقينا بان x كتساوي موان 1. شنو كيعني ان f de موان 1 كتساوي 2. داكوغ. f de موان 1 كتساوي 2. دونك هذا هو اللي غادي نستنتجو. دونك d'après la question 1، donc d'après question 1C, on a f2 moins 1 égale à 2. وشنو كتعني f2 moins 1 est égal à 2؟ دونك هذه راها بوان في لو روبير. دونك اللي هي نسميوها باغ اكزومبل A اللي هي 2 l'abscisse moins 1 f2 moins 1. داكوغ. هي moins 1 f2 moins 1. شحال هي f2 moins 1؟ هي 2. دونك هذه راها بوان اللي هي moins 1 2. دونك خصني نعرف كيفاش نحدد هاد لو بوان في هاد لو روبير. دونك شكون هو moins 1؟ ديك ديما الرقم الاول ديما كنمثلو سور لاكس دي زابسيس. دونك هاد moins 1 راه هو اكس ايغريك. دونك هذا كنسميوها بوان. لي كوردوني ديال هاد لو بوان راه هو ابسيس لوردوني، لابسيس اللي هو moins 1 ولوردوني اللي هو 2. دونك moins 1 فين هو moins 1 هنايا؟ دونك هذا لو سونس بوزيتيف، هذا لو سونس نيجاتيف. دونك هنايا عندي moins 1 صافي. هذه هي moins 1. و 2 هو في لاكس دي زوردوني. دونك ديما y كنمثلوه هنايا y و x كنمثلوه سور لاكس دي زابسيس. دونك 2 بوزيتيف. دونك غادي نمشي في لو سونس بوزيتيف 1 2. هذه هي لو بوان دوردوني 2 a. وهنا غادي ندير لا بروجيكسيون. ضروري خصنا تريونغل باش ندير لا بروجيكسيون. نمشي ندير لا بروجيكسيون سور لاكس سور لو بوان moins 1. دونك هذه هي لو بوان اللي غادي دوز منها لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو سي دو اف. ديما غادي دوز من اصل المعلم. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك نسميوها سي دو اف. كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا مزيان هذا الاكزرسيس لانه كيتحد دائما في امتحانات الجهويه. بالتوفيق لكم جميعا والى فيديو قادم ان شاء الله.